السلام عليكم المشاهدين، اش اخباركم؟ كي دايرين؟ ياك لاباس؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ عواشر مبروكه، يدخل عليكم الصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله يا ربي. ياك بخير؟ لاباس عليكم؟ ونتمنى لكم ان شاء الله هاد شعبان بالصحة والراحة ورمضان ان شاء الله الجاي الله يجيبوا لنا بالصحة والسلامة وطولة العمر للجميع الحباب ديالي الكبار والصغار داخل المغرب وخارج المغرب. والله يعطيكم صحيحتكم ويخلي لكم والديكم. الميمه ديالي ها هي كاينه معايا، ها هي الميمه، هذه الوالدة ديالي، وراها ما كتجي تفوج علينا شوية مسكينه وتجي تضحكنا، والله يعطيها صحيحتها. هاكي جبتها عندي راه 6 شهور هذه دابا هي عندي، ودابا بغات تمشي لدارها عند وليداتها، مبغاش دوز معايا رمضان. ها انتم المشاهدين، بغيتها عاد دوز معايا رمضان ما بغاتش. دابا قالت لك غتمشي عند وليداتها. وين نمشي عند وليداتي ونيتي، الله يرضي عليها تا هي. توحشتي ما وليداتك؟ سخيت فيها شيء. ودعي مع وليداتك. توحشت. قولي وليداتك الله يرضي توحشت عليكم. وليداتي، الله يرضي عليكم يا وليداتي. كاملين. الله يفرجكم برضا يا وليداتي والله الحمد لله. يعاونكم يا الحمد لله. وليداتي. الحمد لله، اللهم لك الحمد. الحمد لله. وراه كنت جالسة مجمعة انا وياها وكتعاود ليا على داك الشيء ديال بكري، ايوا قلت لها نتصور انا وياك، قالت لي ديري لي شي فيديو يبقى لي ذكرى. ودابا المشاهدين انا درت لها فيديو، درت لها ديك الطلب ديالها. ياك امي انت بغيتي نديرو باش نبقى ذكرى ليا معاك؟ نيتي تبقى ليا ذكرى عاد بنيتي، بغيت ربي ليها الرضا والحدا. وعلاش ما بغيتيش تبقاي معايا في شعبان في بنيتي رمضان؟ مشيت عند وليداتي تا هما، مرة ما سخيت بك كاع يا بنيتي. ياك؟ راني غادي عند وليداتي تا من هما. قبيلة وهي الله تضحك وتعاود لينا على بكري. يرضي عليهم. وتعاود ليا على الرحى، الايام ديال الرحى اللي كانوا كيطحنوا في الرحى. هنا دابا نطحنوا دابا مولات لورات ترقد حتى الصباح نوض. هذه خليتها ما قلتهاش. دابا كتعاود لينا مسكينه على داكشي ديال بكري، وبقيت كنضحك كنسول فيها، وقالت لي والو ديري لي فيديو يبقى لي ذكرى. الحمد لله. والوالده دابا شنو عاودتي لي على بكري؟ كنتي كتقولي كتطحنوا في الرحى، كيفاش؟ نقولوا لها. واش كنتو كان كيطحنوا ساكتين ولا؟ كنطحنوا ونهلوا ونغنيو على الرحى نطيروا علينا النعاس باش ما نرقدوش. هكاك دابا. إيه، دابا داك باش ما دابا نرقدوش. دابا داك التهلال غير باش ما يجيكمش النعاس ولا كيعاونكم الوالدة ولا؟ السلامة والرحمة. ياك؟ باش يطير علينا النعاس، تجي انت ما كيطير عليهم النعاس مساكن معانا. تا هما كتفيقوا تا تا هما الجيران. كيطحنوا. تا هما كيكونوا يطحنوا. كيطحنوا. هكاك دابا ما كيتقلقوش لا كانوا زعما ماشي يدقوا عليكم يقولوا لكم؟ دابا الوالدة ملي كنتو كتطحنوا في الرحى اش كنتو كتقولوا؟ دابا واش كنتو كتطحنوا؟ كنطحنوا. كتهلوا؟ اييه. ولكن ملي كنتو كتهلوا امي، مثلا داك التهلال واش كيتعاونوا به ولا كتفيق طيروا به النعاس ولا؟ كيطير علينا النعاس. اييه. والجيران كلهم ما كيطحنوا. ما كيدقوش كيهلوا. عليكم الجيران يقول لكم الجيران صدعتونا؟ كيطحنوا ويهلوا. ما يقولوش لكم راه صدعتونا؟ لا. بحال دابا حنايا عاد ماكينة الصابون اللي ما قتلناها كاين في شيء، ما الليل. كانش طاحونات. كنا كانوا نطحنوا في قليلين. الرحى. كانوا الطاحونات. إيه. وعقلت انا كانوا المطاحونات. تلت واخير حنا كنا نطحنوا في الرحى كل شيء. ملي كنتي انت صغيره؟ كنت صغيرة وكنت نطحن علماني نطحن، وجيت عاد بوك وتنطحن في داري خيمتي. تا هما كانوا يطحنوا؟ اييه. وكانوا كلشي كيطحن. الجيران كيطحنوا، هاد الجارة. كطحن. كطحن، الجارة الأخرى كطحن، يصبحوا طحينة مغربين باش يصبحوا يشقاو. هاكا. اييه. هادشي كنتي باقا ما ولدتي؟ باقا ما زلت ما ولدت، لا فاطمة لا توا. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. كنتي باقا ما ولدتيش ديك الساعة. يلاه جيتي عروسه. باقا جيت عروسه. حافظتك في الليل من عاد امي. من عاد امك. اييه. بحال دابا مو تبا انايا الشلحه ما كانتش كتهلل، ما كتعرفش الشلحه. لا، امي جد داك. جداتي انا مو تبا الشلحه. الشلحه ما كتهلل. ما كتعرفش، ما تعرفش حين بالشلحه هي. تقول لي يا بنيتي الله يعاونك. الله يعاونك. انت كنتي كاسره دنيا يا امي، انت وحدك. الله يعاونك. كنتي صغيرة وخفيفة كنت حن. ملي ولدتي تقاليتي. الحمد لله، ملي ولدت ما كنت حن. ما كنت حن. ولكن ملي ولدتينا ولينا ندير طحين الماكينة ولات. عندنا نطحنوا في كلشي، الماكينه. ايوا. هات واحد الماكينه. ولا اشنو كنت تقولي؟ ولات سلمان. اش كنتي كتقولوا ملي كنت تطحنوا؟ نطحنوا. شنو كنت تقولي؟ ونوري السري يا لالا ونوري السري، خلي مولات الولا ترقد الصباح نوري السري. العاقرة تسري وتطحن. ومولات الولاد ترقد تنعس. الصباح. تاني. كيضربوا عليها. اييه. كيضربوا عليها المعنى. يضربوا عليها المعنى. زعما وتعالي بلاتي. تاني. بلاتي نقولوها بالهضره بلاتي. العاقره نوضي تسري. نوري السري، خلي مولات الولاد ترقد الصباح. خلي مولات الولاد ترقد حتى الصباح. هكاك. المرأة دابا العاقرة كيفاش؟ نوضي تسري. العاقرة ونوري السري. خلي مولات الولاد ترقد الصباح نوري السري. دابا ملي كتكونوا طحنوا. ملي كانت امك كطحن بالرحى. كتقول ليها العاقرة نوضي تسري. خلي مولات الولاد تنعس حتى الصباح، ترقد حتى الصباح ولا تنعس حتى الصباح بحال بحال. الرعينة هي الواخدة الرعينة، وطحين القايلة ونعاس في الليل. هي الواخدة الرينة. اللي واخدة الرعينة نعاس في الليل وطحين في القايلة. زعما كتنعس في الليل. ايوه، وفي العشية تطحن. وفي الصهد والنهار كتبقى تطحن. كتطحن. كانت عيب. كانت امي عيب. والله يسمح لي، هادشي اللي سمعتي كيقولوها. دابا كانت امك تطحن وتهلل بها حيت امك عربيه. انا عربية وانا تهلل. حيت باك شلح ولكن امك عربيه. الحمد لله. هي اللي كانت كدير هذا الشيء وهذا الشيء حفظتيه. هادشي كتقولوا. وانت ملي جيتي عاد الشلحه. جيت عاد الشلحه. الشلحه. غنيت انا هذاك. هذاك الشيء وليتي تقوليه انت. وليت نقولها. حيت الشلحه مسكينه كانت جداتي الشلحه، مسكينه ما كانتش كتعرف تهلل. تنط وتضحك. امي مسكينه كانت باقا صغيرة كانت تتبغي ترقد وتنوض مسكينه، ولا ترقد حدايا. انت طحني وهي حداك كتصنت. انا كترقد حدايا مسكينه. كنتي مهليه فيها. كيجيب النعاس. كنتي مهليه فيها واخا صغيرة. هي مهليه فيها وانا مهليه فيها. ايوا هي كانت لاباس عليها ثاني. وانا بنتها. كانت الحمد لله عجوزتي. مسكينه الحمد لله. اللهم ولك الحمد. الحمد لله. كيفاش كتقولوا المولاي بوشعيب ثاني؟ قلتي لي امك كانت كتقول المولاي بوشعيب الرداد. راني غادية مع ولي راسي مع الطريق، غادية راسي مع الطريق نسيب الواد الداني. ايوا. مولاي بوشعيب الرداد رمي كسيته وغطاني. تهياك مش غادية مع الواد وجاية مع الواد. غادية مع الطريق. هلا بلاتي. وجاية مع الطريق والواد الداني. بلاتي بلاتي نقولها. رمى كسيته وغطاني. دابا بلاتي نقولها انا. شتيها. غادية مع الطريق وجاية مع الطريق لقيت الواد الداني مولاي بوشعيب الرداد غطاني بكس. رمى كسيته وغطاني. رمى كسيته وغطاني. نعاودها الا انا عرفت. لا. غادية مع الطريق جاية مع الطريق لقيت الواد الداني مولاي بوشعيب الرداد رمى كسيته وغطاني. رمى الكسيه ديالو وغطاني، يعني اللعبانه ديالو بحال هكا. بحال المنطقة. الحمد لله. ايوا كنتو كتعرفوا. الحمامة قمريه سابغه الريش. الحمامة قرمي قمريه سابغه الريش، ابويا سابغه الريش، ورصيد العربي كان درويش، ابويا كان درويش وصلي. بلاتي بلاتي درويش وصلي. بلاتي مولاي بوشعيب شنيا؟ الحمامة قمريه. حمامة قمرية صابغة الريش. الحمامة قمريه صابغه الريش. زيدي. والسيد العربي كان درويش. وسيد العربي كان درويش. كان درويش. إيش. ابويا كان درويش ويصلي، كان درويش ويصلي، ومقاموه في الجنة كيبان عالي. ومقامو في الجنة كيبان عالي. لا يا تسحبي. غادي نقولها ما غنعرفش ليها. الحمام شنية؟ شنو؟ الحمامة ولا شنية؟ حمامة قمرية. الحمامة قمريه وصابغه الريش. والسيد السيد العربي. كان درويش. السيد العربي كان درويش. كان درويش ويصلي. كان درويش ويصلي، كان درويش ويصلي، ومقاموه في الجنة كيبان عالي. ومقامو في الجنة كيبان عالي. امي خاصني نجيب ديك الرحه ديالكم، عطينا الاختي. لا هذه نقول لها جدايه وكتقول. خاصني دابا نجيب الرحه، ودابا غادي نحفظ هاد الشيء كله. الحمد لله. وخاصني نبدا نقوله. عرفتي يا امي الا درت الرحه في هذا الوقت هذا. هي تان. بلاتي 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 نقول لك صافي. فاطمه. الرحه ديالنا القديمة ديال جداتي ياك، عطيتيها لاختي، عند اختي ياك، دابا حاطه هي عا ديكور. قالت حاطه. عا ديكور. ديكور. خاصني نجيبها ونحطها وغتحفظيني هاد الشيء كله، وغادي نطحن في الليل. عرفتي يا امي الا بديت نطحن في الليل وكنقول هاد الشيء هذا وحفظته، سبحان الله. غيجيبوا لي البوليس. اويلي. جيراني كاين اللي كيخدم في الليل. خوتي بلاش منها بلاش منها بلاش منها. لا لا شوفي وكان حفظيني. بلاش منها. بلاش منها. بلاش منها. شوفي انا ندور نطحن حيت انتي ما كنتيش تقدري، وانتي قولي غني. وين نشتي الرحق. ما دايرة لا اليد لا قلب. لا نصاوبوا ليها القلب ولي القلب. oui. القلب هو داك العود اللي كيكون في الوسط. اي في وسطها. واليد هي هذيك باش كدوري. باش ندورو. هكاك. كنتي غدا تجيبيها. حينتي عجوزتي مسكينه الله يرحمها، طحنت في الرحه ديالها، ولكن الرحه ديالها مبنية وحاطينها كبيرة وكنطحنوا واقفين كندورها. ما كنتيش. طحنت بها انا لوستي وداك الشيء، كنا باقيين دريات صغار، طحنا بها. وامي دابا راه غادي تحفظني هاد الشيء ديال الرحاق، وغادي نجيب الرحاق وغادي نطحن بها. حتى لا عيطوا ليا البوليس، المشاهدين يبقاو يجيو يطلعوا على امكم رشيده، راه كانت كطحن وتهلل في الليل. لا الله يخ بكري راه كان كلشي كيطحن ويهلل، اما اليوم لا درناها غيصبحونا عاد القيد. يلا المشاهدين ليلتكم سعيدة. هذا الحوار مع الوالدة، وراه قالت لي ديري لي فيديو معاك يبقى لي ذكرى الموت والحياة، ولكن ما عرفنا شكون السابق، وهاني درت لهذا الفيديو مع الميمه وضحكتني الحمد لله بنتي، الحمد لله. وانت سمعتوا، واخا ما راه ما بغيتش نشدها لكم باش تبقاو الله لا اله الا الله محمد رسول الله. اللي عنده شي مهمة الله يخليها ليه، وتصبحوا على خير وعواشر مبروكه، والله يطول عمركم، وكنشكركم بزاف بزاف. طول عمرك. شكرا. انت يا رشيد.